نقبض مع أحمد. شنو ندوز؟ ربعة. كيفاه؟ شو هذا أحمد؟ هذا الأبابيل. هذا هو الأبابيل. هذا الأبابيل. طير الأبابيل. الله يبارك. ونعطي له تو حجر، اعطي له، جيب تو حجر اجي. الشاب الجزائري، السلام عليكم. ومن بعد إن شاء الله عبد الرحمن. هات تو حجر. امين بالله الناس تعرف هذا الزوج كي يسموه؟ ما يعرفوش. أربعة شوف. شو الحجر؟ شو الحجر؟ شو قبض حجرات برا. قبض عمل حنوني. ايوه لا يحسب. ها؟ لا وبدها نقصفكم. طير هذا بالك في حياتك سوف نقصفكم. ما شفتوش انا أو قبض الحجر. هو قبضها. احنا ما عندناش النهار، احنا عندنا غير احنا في احنا. خوا